السلام عليكم شيرات، مرحبا بكم في قناتكم مطبخ الهام الوهرانيه. ان شاء الله يا ربي هاد la vidéo تلقاكم كاع في صحة جيدة. يو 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 يو. وتتواصل سلسلة الافراح شيرات، وتتواصل سلسلة الافراح، مرها كاع في دياركم، مرها عند وليداتكم والناس اللي تبغوهم. مرحبا بكم الشيرات. هيا الشيرات، كما راكم تشوفوا اليوم رانا في مستغاليم 27، اختي سلامان وبرد الحال. المهم رانا عند بنتي وحبيبتي والعمر والكبده السومه. السومه دارت الحفلة تاع وليدها، ربي يشدها لها وتفرح به وتشوفها في اعلى المراتب. اطلع لل CEM، ربح ال cinquième، بالبركة عليه، ان شاء الله تشوفه في اعلى المراتب يا ربي. المهم كما راكم تشوفوا هنا رانا مع التحضيرات. هيا كما راكم تشوفوا، الف مبروك للنجاح، ونزيد نقول لكم بالبركة كاع على وليداتكم، ان شاء الله تشوفوهم في اعلى المراتب. كما راكم تشوفوا الشيرات، الطعام toujours حاضر، الطعام بصح باحلى حله الشيرات ب les accessoires تاوعه. ياه المهم الطعام كما راكم تشوفوا، اختكم الهام الوهرانيه دائما حاضره في المطبخ، وين ما تشوفوا المطبخ تشوفوني مع الشيرات. المهم كيما راكم تشوفوا هنا راني نوري لكم، قلت لبنتي فوتي صوري لي، بغيت نوري لكم كاع كي بديت نرمي. هيا بصح الله غالب، راكم عارفين الشيرات يبغوا الرقاد، هذا وين ناضت راهي تصور لي. ايوا كيما راكم تشوفوا الشيرات، اللحم obligé، البيض فايض، اللوز الاخر اللي درناه بالزبيب والحمص مع السلين. هاي الشيرات كيما راكم تشوفوا، شوفوا الطعام كي شباب، الله الله ما شاء الله على الطعام الجزائري. هيا بسم الله على بركة الله، هنا رانا نحطو نوجدو. جاو les invités، دارت حفلة en famille وحباباتها اللي يخدموا معاها proches، راكم عارفين الشيرات دارت غير في الدار حاجة خفيفة. المهم بالفعل فال لوليدها فرحت بيه، c'est normal، هذه هي الشيرات، obligé علينا نديرو هكا الملمه. هادو من العادات والتقاليد تاعنا الشيرات، ما نجموش نوخروا عليهم. هذه هي، شوفوا الشيرات كيما راكم تشوفوا هنا هكا، ما على بالي كيما حنا في الغرب الشيرات normalement هذا الطعام كاع يعرفوه الشيرات تاع الغرب ولا تاع الوسط والشرق ولا مانيش عارفه الا جاهم زعما باش يشوفوا العادات والتقاليد تاعنا تاع الغرب، خاطش الجزائر كما تعرفوا بلد قارة، كل بلاصة وعندها الطعام تاعها، وكل بلاصة عندها التقاليد تاعها والاكلات يتبدلوا من البلاصة لاختها ما شاء الله تبارك الله. هيا كما راكم تشوفوا الشيرات ها والي رانا نزوقوا فيه. جاو الشيرات دارت فطور طعام bien sûr، ابداو يجوا الضياف تاعها les invités تاعها. هنا رانا في مستغاليم كما قلت لكم، كما راكم تشوفوا هايا جاو خالاتي bien sûr. وحنا شوفوا الشيرات، حنا هاد المناسبات وكاع نقارعوا حتى من تجي خالتنا هادي تاع فرنسا ليلى ما شاء الله، واحدة المراة شنقول لكم زعما هي اللي دير لنا l'ambiance وجماعتها الشابة ما تنشبعش، ونقارعوا لها حنا ما نجمو نديرو حتى حاجة بلا بيها. ce qui fait مين جات كانوا يقارعوا الشيرات كاع اللي ربحوا وليداتهم في la famille، كانوا يقارعوا كيما اختي كيما هذه بنت خالتي، تاني كاينه بنت خالي تاني كنزه ان شاء الله السيمانة الجاية تاني عندها الفرح تاع وليدها حميدو، الله يفرحه ان شاء الله وتشوفه في اعلى المراتب. اي المهم هادو كاع قارعوا. جات خالتي ليلى تاع فرنسا، هذه هي ان شاء الله جات بخير وعلى خير، ان شاء الله نفوتوا كاع هاد المناسبات غاية. المهم كاين هنا bon l'essentiel، هنا le temps اللي راني نوجد في الطعام غادي ندير dédicace نديره لخالتي bien sûr تاع فرنسا ليلى، نقولها ربي يحفظك ويطول عمرك. خالاتي في زوج، هذه اللي رانا عندها تاع مستغاليم ام اسماء تاني ربي يحفظها وربي يسترها. خالتي تاع بير الجير تاني ربي يحفظها ويفرحها بوليداتها عام الجاي ان شاء الله، تاني نكونوا عندها كيما هذا الوقت، تاني عندها وليدها يفوت الباك العام الجاي الله ينجحه. انسى خوالي في زوج، وحده راكم عارفين اللي راجلها توفى ما حضرتش معانا، والبنياته تاني منا ندير لهم نهدي لهم نقول لهم ما dédicace. ومرت خالي تاني الكبيرة تاني، ربي يحفظها ويحفظ لها ابنياتها ووليدها. كيما راكم تشوفوا الشيرات هذه هي، ها هو الطعام تاعنا. شوفوا الشيرات جا شباب ياك الشيرات، هايا ها شوفوا هذه خدمة تاع اختكم، هاي وعجبكم، هاي قلت لهم وروا غاية المتتبعات تاوعي باش يشوفوا. هايا هذه هي. كيما هكا. هذه هي الحطه، شوفوا ما شاء الله. ايا ودروك انا راني نوجد لهم وهما راهم يحطوا هنا. هما les salades الشهامه اللي كاع les invités جاو وقت الفطور، هذيك هكا 1:30، 1:30 هكا. ها هما كاع راهم يفطروا بصحتهم، ان شاء الله الله يجعلها صدقه مقبولة والله يجعلها تكون في ميزان الحسنات ان شاء الله. ها ايوا كيما راكم تشوفوا الشيرات. المهم الشيرات كيما راكم تشوفوا ها هما اللي راهم ياكلوا بالصحة والهنا ان شاء الله. وكيما راكم تشوفوا جات عرضه بالطبع ما شاء الله كيما كاع البيوت الجزائرية. احنا راكم عارفين الشيرات كاع الجزائريات معروفين بالهمه ومعروفين بالشنا. تاني كيما العرضة اللي فاتت، راه الفيديو اللي قبله تاع النجاح تاع بنت اختي كاميليا في شهادة البكالوريا، تاني الفيديو اللي قبل هذا تاني جا كل شيء ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا دروك الشيرات، شوفوا الكاطو تاع مستغاليم ما شاء الله. شوفوا الشيرات كاطو حلويات تقليدية جزائرية، انا نقول لكم تاع مستغاليم، ما هي زعما الكاطو تاعنا تاع كاع تاع الجزائر شباب، كاطو شباب ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا هادو les dattes fourrées، هذه المحنشه معسله، القريوش toujours حاضر في الطابله تاعنا، اللي هادوك les fruits aux amandes، ودروك لاتاي اللي كوب هذا شاول المقروط معسل. ودروك صايت قهوينا اشربنا لاتاي. ودروك جا وقت la tarte، كيما راكم تشوفوا une tarte خدمتها له الشابة. félicitations، مبروك النجاح يونس، عقوبه ان شاء الله لل BEM وال bac والشهادات العليا ان شاء الله، غير كيما اليوم ان شاء الله. ربي يحفظه وربي يستره لميمته. هذه هي، ها هما الصغار كما راكم تشوفوا فرحانين، عندهم هما هذه هي اللحظة الحاسمة، فرحانين، راه فرحان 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 ما شاء الله، الله يحفظه. هايا هذه هي، راه يشعل في الشماع يدير في هايا، شوفوا واه يونس راه فرحان بصحته بصحته. هذه هي كما راكم تشوفوا خواتاتي. نتمنى الفيديو تاع اليوم عجبكم، ونتلاقاو مع فيديو قادم. مع السلامة.